توفر عندنا الايباد الملكي بذاكرة 64. هذا الايباد حجمه كلش ممتاز، مثل ما تشوفون تقدرون تشيلوه بالجنطة وياكم بالكلية او حتى بالدوام او بالشغل، بكل مكان تقدرون تشيلوه وياكم. حجمه كلش مناسب مثل ما تشوفون. طبعا من اصدار شركة ابل الامريكي الاصلي. انتبهوا لي على نظافة الجهاز مثل ما تشوفون. طبعا ذاكرة 64، نموذج M، امريكي اصلي. راح اوضح لكم جميع تفاصيل الايباد. كل هذا بسعر 160,000 فقط. طبعا ذاكرته تكون 64. صوت الجهاز يكون كلش عالي مثل ما تشوفون او تسمعون صوته. طبعا الجهاز سمعوا لي الصوت. طبعا الجهاز تنزل بيه برامج التواصل الاجتماعي وتنزل بيه ببجي، بالاضافة الى انه تنزل بيه التطبيقات الدراسية. كل هذا وبضمان شهر كامل، بالاضافة الى الفحص القدام المندوب. سعره 160,000 فقط.